جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ولا منتهى. فنال ويثنيه عن سيره، وناجى الأعمال ترى الشهوات. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحب خطاه. تراه لذاك يحب رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسير